الحمد لله علي الذات كبير الشان، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه والتابعين الكرام. أما بعد، أحبتي الكرام، أود أن أتحفكم بعض الكلمات حول فضيلة الحياء في الإسلام. فالحياء هو رأس الفضائل الخلقية وعماد الشعب الإيمانية، وبه يتم الدين، وهو دليل الإيمان ورائد الإنسان إلى الخير والهدى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير، رواه البخاري ومسلم. والحياء عندما يتحلى بها الإنسان يتحسن أداؤه ويتجمل وجهه وتتكرم عاداته، ولله در الشاعر حيث يقول: حياؤك فاحفظه عليك فإنما يدل على فضل الكريم حياؤه، إذا قل ماء الوجه قل حياؤه، ولا خير في وجه إذا قل ماؤه.